السلام عليكم. طيب نتكلم بقى في بارت 2 وهو المهم. يجي لك واحد محنك لا مؤاخذه يقول لك هو نعمل ايه؟ هو نعمل يعني هو الشير اللي انت هتعمله ده هو اللي يا حبيبي الشير اللي هتعمله ده هيفرق معاك انك بتعرف الناس عن القضيه. والحمد لله يا باشا هو بيعتمد على الاعلام. يا باشا في سياسه. انا لما ارهبك اقول لك ان انت خايف مني. انا يا باشا هم مدرستهم الماركتينج والميديا. انا احسن واحد، انا الذي لا يقهر، انا الذي لو مسكتك اديتك بالجزمه. هدي لك مثال بسيط للناس اللي بتتابع الام ام اي. يطلع لك واحد زي كونر ماجريجور، سربرايز سربرايز ذا كينج از هير، انا الجامد، انا اللي ما حصلتش، انا اللي مش عارف ايه، ويطلع ويضرب الباص اللي فيه حبيب طلع سكته. يا جدعان يعني الميديا والشو بجد بتعمل من الحسالة ابطال. فالشير وانك تعرف الناس عن القضيه وانك من جواك تقول لهم انا رافض اللي بيحصل ده، دي اول خطوه. بعدين صلاح الدين يا جماعه لما فتح القدس ورجع الدنيا دي كلها هو فتحها بصلاح الدين. يعني لما الناس ربنا هداهم ومن الخطب اللي قالها قال لهم يا جماعه اوعوا تكونوا فاكرين ان انتوا انتصرتوا بسيوفكم وبجياتكم والحصانه بتاعتكم، ان انتوا انتصرتوا من عند ربنا عشان انتوا رجعتوا ليه. طيب يجي لك واحد يقول لك طب وانا اعمل ايه؟ اولا انا عايز اقول لك على حاجه، ربنا لسه ما اذنش بتحرير فلسطين، وتحريرها جاي غصب عني وعنك. مش عايز بقى واحد محنك يطلع يقول لك يا عم روح خد لك كتفاست وفكك من الكلمتين اللي انت بتقولهم والهري اللي انت بتعمله. ربنا لسه ما اذنش. طب ربنا هيأذن امتى؟ بعثنا عليكم عبادا لنا، لما تبقوا عباد لربنا، لما نرجع له تاني. ثانكس للكيان الغاشم ده انا بقيت الاقي في المساجد اشكال عمري ما شفتهم. يا جدعان مش العيال دي اللي كانوا بيقعدوا يضربوا عند الكشك اللي هناك ده؟ ايه يا جدعان اللي جابكم والله العظيم ببقى ساعات لما بشوف عيل من العيال دي بقول له يا مان انت ما انت على مؤاخذه عايز تعمل بيبي الحمام هناك الميضه هناك يا عم، انت ايه اللي جابك تصلي معانا؟ انا اسف يعني ان انا بتنمر عليك، بس فعلا بسببكم انا بلاقي ناس كتيره. لا اله الا الله. يا عم ده انا والله العظيم انا بشوف مثلا عيال لابسين بناطيل مقطعه وماسك الموبايل متكب عليه، اقول لك من باب الفضول ابقى عايز اشوف هو بيعمل ايه، ابص الاقيه بيفتح في ابلكيشن القران الكريم وقاعد بيقرا. ومره لقيت واحد عمال بيبص في تفاسير الايات وتفسير اول 5 ايات في سوره الاسراء. في ايه يا جدعان؟ نرجع بقى للكلام المهم. طيب عايزين نحرر المسجد الاقصى، هنعمل ايه؟ يا باشا اول حاجه حرر نفسك من كل القرف اللي مسيطر عليك. اصل حفله مين مهم، اصل مش عارف ايه. ارجع لربنا، توبوا والله العظيم، توبوا استقيموا يرحمكم الله. ادي اول لقطه. اللقطه الثانيه عرف الناس بالقضيه، عرفهم شيء. قول يا عم انا مش راضي عن الكلام ده كله، آه انا مش متعاطف معاكم، انا متعاطف مع اخواتي اللي بيتضربوا. طيب تالت حاجه ده والله العظيم ده سلاح مهم جدا، المقاطعه. يا عم خلاص انا عارف ان الكافي بتاع ستاربكس اللي بيظبط لك دماغك اصلا، اللي ما يعني معلش بس انا اسف، تلاقي واحد بيقبض 5000 جنيه بيروح بيصرف له على القهوه 3000 جنيه، يعني بيصرف له على الكافي، ومخه اصلا لا مؤاخذه يعني مع احترام القدرات العقليه ما بيجيبش افكار بربع جنيه. يا جدعان احترمونا. تمام. فالقوه الاقتصاديه بتفرق في المعارك دي، بتفرق. ف والله العظيم بتفرق. بص على ارقام الشركات يا جدعان، بصوا على اسعار الساندوتشات في ماكدونالدز، وبصوا على اسعار الوجبات في كي اف سي وهارديز، الحاجات بتنزل. بص على اسعار المعجون السنان، وبص على اسعار دوف والحاجات دي كلها. بص على الدوريتوس ايه اللي بيحصل فيه على يا جدعان الشركات بدات تخسر. ال... ال... انت حرفيا يعني انت من كتر ما انت كنت نايم في البغاشه كانوا بياكلوا على قفاك عيش. يا حبيبي انت بتتكلم مثلا 30% من مكاسبهم، مثلا شركه زي ماكدونالدز مثلا هي دوله، بتتكلم ان 55 مليار دولار سنويا بيجوا من العرب، 30% من الناتج بتاعهم بيجي مننا احنا. فتخيل انت لما تقطع عنهم الحنفيه دي، لا ده انا هكاكي، ده انا هعيط. تمام. وبقى يا عم ده احنا حتى المصريين عندنا والله العظيم تعرف واحد مثلا لما اجي اطلع له بتاع ده لما يعمل مشكله ولا حاجه شتمه بابوه وامه عادي، بس تخصم منه جنيه لا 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 مش مهندس ما ينفعش وبتاع واصل فصل. احنا كده، ما بالك بقى هم اللي هم ابو التجاره كله. يا عم انت لما بتلاقي واحد ماسك على الدنيا تقول له يا عم انت يهودي. فهي جايه والارض هتتحرر، والله هتتحرر، بس علشان تتحرر ابدا بنفسك، حرر نفسك انت الاول، خليك عبد لله، خليك عبد لله. قول لي بأس، والبأس ده مش هيجي، مش هقول لك بقى انك انت تروح الجيم وتلعب بالدمبل ال60 وتقول عاش والطبيعي يكسب والبتنجان يكسب.
تخليك يعني خليك ماشي زي السلف الصالح. بص انا مش احسن واحد يتكلم عن الدين، بس اكيد رسالتي وصلت لك. ارجع لربنا. صلاح الدين مش هيجي غير بصلاح الدين، بس كده. وبالنسبه للحرب ربنا لسه ما اذنش. لما ربنا هيأذن والله مفيش اي حد هيقدر يقف في وش الفتح ده. شكرا.